خدتك خرجتك وبقينا بالليل اهو، وخدتك خرجتك. انت عايز مني ايه؟ هو انا مخلفاك ونسياك؟ يا جماعة انتوا اتفرجتوا على فيديو ماما تاني؟ ما تتفرجوش على فيديو ماما تاني والله. مش عايزهم يتفرجوا عليا. طب يا اوس، اتفرجتوا على فيديو بصوا يا جماعه، ما تتفرجوا عليا. ما تتفرجوش عليا، انا وحشه، انا وحشه. يا جماعة اتفرجوا على فيديو ماما، اتفرجوا على فيديو بس انا وهي. فيديو ماما لا، لوحدها لا. ليه يا لولا؟ ليه يا لولا؟ واخداك افسحك اهو يا لولا، هنصور لهم الحلقه وانا واخداك كده اوديك. والله اتكلم جد، والله اتكلم جد. احنا يا جماعه دلوقتي الساعه 8. احنا في منطقه دلوقتي اسمها شارع قناه السويس في المنصوره، وابني ده اهو ما بيتمرش فيه، والله العظيم ما بيتمر فيه، والله ما بيتمر فيه ابني ده. ما احنا في المنصوره يا ابني، استنى سيبنا نلف الدوران ده. هو احنا كل ما نخرج نتخانق؟ يعني احنا كل ما نخرج نتخانق الخناقه ديت؟ استنى بس، استنى عشان انا في الطريق. اوعى، خلينا ابص على الطريق. حبايب قلب مروه العزب اللي مش مشترك في القناه يشترك دلوقتي. التليفون هو راكب العربية. لا عيب، لا كده انت بتغلط، كده انت بتغلط. احنا هنركن اهو، خليكم معايا يا جماعه عشان هنركن في جنب عشان الاقي مكان. بس اللي اسامه ده لسانه طويل. اسامه ابني مش جدع، لان انا بحبه وهو مش جدع. يلا يا جماعه نعمل حلقه جامده دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هلاقي مكان بس